œuvre la boîte à merveille. ما معنى œuvre؟ والمؤلف la boîte à merveille، la boîte صندوق à merveille العجائب. شنو الأسئلة يمكن لي يسألونا على لوفر؟ يمكن يقول لكم تيتر دو لوفر صافي كتكتب لا بواط à merveille. يمكن يقول لكم de quelle œuvre est extrait ce passage؟ شمن المؤلف تخطى هذا النص؟ ولا يمكن يقول لكم titre de l'œuvre dont on a extrait ce passage. شمن titre de l'œuvre؟ شمن عنوان الكتاب اللي خدينا منه هذا النص؟ دونك باش يكون الجواب la boîte à merveille. Date d'écriture et date de parution. date d'écriture هو تاريخ الكتابة، و date de parution تاريخ النشر. يمكن يعطيكم date de parution ولا date de publication. إذا فين كتبت la boîte à merveille écrit en 1952 et publié en 1954. publié نشروها في 1954. شمن سؤال يمكن يعطيكم؟ يمكن يكتب لكم غير date d'écriture ou date de publication. date d'écriture ou date de publication. ولا يمكن يكتب سؤال en quelle année cette œuvre est-elle écrite ولا publiée؟ شمن عام هذا المؤلف تكتب ولا تنشر؟ genre roman autobiographique. نوع roman autobiographique القصة، قصة السيرة الذاتية، ماشي السيرة الذاتية لأنه ما كيعاودش يديروا أن سيدي محمد النغاتور ماشي هو أحمد السفريوي، كاين واحد التغيير. رومون اوتوبيوغرافيك، ما تنساوش رومون اوتوبيوغرافيك. علاش هو رومون اوتوبيوغرافيك؟ لأنه صرت غيسي على بروميير بيرسون، الصرت كيتصرت في بروميير بيرسون في جو، غيسي على بروميير بيرسون، صرت في الضمير أنا، غيسي على بروميير بيرسون يعني كيكتب على نفسه جو. وعندنا الناغاتور الراوي هو بدون البيرسوناج، هو بدون شخصية القصة، الناغاتور بدون شخصية القصة. يمكن نزيدو نقولو ايفوكاسيون دي سوفونير، كي يذكر بعض الذكريات، الراوي كيذكر بعض الذكريات. دونك شمن سؤال يمكن تحكم هنا في الجونغ؟ باش يقول لكم كيل لو جونغ ليتيرير دو لوفر، شمن جونغ هاد لوفر، شمن نوع هاد لوفر؟ نقول لهم غيسي اوتوبيوغرافيك. يمكن رومان اوتوبيوغرافيك، رومان اوتوبيوغرافيك. ويمكن يقول لكم جوستيفي فوت ريبونس. انت جاوبتي رومان اوتوبيوغرافيك، يقول لك جوستيفي، علي جوابك، ما عرفتي بان سي ان رومان اوتوبيوغرافيك. اذا باش يكون الجواب غيسي على بروميير بيرسون، ناراتور est égal personnage. لو ناراتور هو الراوي. شكون هو الراوي؟ سيدي محمد هو اللي كيروي لنا القصه. سيدي محمد ان انفون دو 6 طفل عنده 6 سنين. ولكن بعض المرات كيكون عندنا مثلا في الحرف الاول ديال القصه ما عندناش سيدي محمد، عندنا ناراتور ادولت، الراوي انسان راشد كبير، انسان راشد ماشي صغير، ماشي اونفون. فمين كنعرفوا بانه اونفون الراوي انسان راشد ماشي اونفون دو 6 حين كيكونوا الافعال مصرفه في البريزون، بحال مثلا في الاول القصه جو فوا au fond d'une impasse que le soleil ne visite jamais un enfant de 6 ans. Quand tous dorment les riches, moi je ne dors pas. عندنا هنا البريزون، اذا هنا الراوي ماشي طفل، الراوي انسان راشد. auteur donc auteur أحمد السفريوي. أحمد السفريوي auteur هو الكاتب، أحمد السفريوي هو اسم ديال الكاتب.
شوفوا السفريوي خصكم ضروري كنتو تعرفوا تكتبوا لا بواط ا ميرفي والسفريوي تدربوا عليها باش متكملوش اخطاء. دونك auteur احمد السفريوي، date de naissance تاريخ الولادة ديالو 1915 1915. lieu de naissance مكان الازدياد ديالو فاس. date de la mort 2004. lieu de la mort Rabat. le siècle شمن قرن هو siècle 20e siècle. شمن الأسئلة يمكن يسألوا لكم على l'auteur narrateur. auteur أحمد السفريوي، نغاتور سيدي محمد، غالبا سيدي محمد. التدخل ديال الأوتور ديال النغاتور راشد مكاينش بزاف. دونك باش نقول لكم كي لو نغاتور، شكون هو لو نغاتور، كي اون اي لوتور، شكون هو لوتور الكاتب، ولا دوني لو نون اي لو برينون دو لوتور، عطيو النسب والاسم ديال الكاتب. يقول لكم مثلا date et lieu de naissance ديال l'auteur date et lieu de naissance de l'auteur تكتب 1915 à Fès. date et lieu de la mort ou du décès، يمكن يبقى الديسي ما يملكش لا مور، ديسي ولا مور فحال هما الموت. دونك غتعمل 2004 à Rabat. autres œuvres de l'auteur. autres œuvres de l'auteur هما شنو هما الكتب الاخرى ديال احمد السفريوي، ماشي مغذكرش لا بواط ا ميرفي. عنده لا ميزون دو سيرفيتود، منزل العبوديه، سيرفيتود هو العبوديه. لو شابلي دومبر، السبحه، شامبلي هو باش كنسبحو، دومبر ديال العنبر. لو جاردان دي سورتيلاج، جاردان دو حديقه السحر.